Maison, toilette فيها كلش، نريح هنا ما نخرجش، راني هايل هنا. Enfin. Bon السلام عليكم خاوتي، حبطت من الطيارة بالسيف باش ريكوبيريت ال bagage. هنا قبل ما تريكوبيري ال bagage تاعك لازم دير واحد العفسة اسمها immigration clearance، تروح ديكلاري بلي دخلت البلاد ودير واحد la chaîne قريب 2 سوايع وانا واقف غاشي باش يمدولك السوفاجه كابس هادي. En tout cas دوكا لازم نروح نبدل parce que عباك شحال عندي وانا لابس هاد الحوايج. قرن بلع فمك انت برك، بلع فمك، اسكت علينا ودي، اسكت علينا خلينا نهضروا. راه نبدل دوكا خاوتي، نبدل حوايجي. Bon السلام عليكم خاوتي، الحاجة الاولى كاع راني لحقت، راني هنا في ماليزيا، هذه جامني لحقت خرجت من l'aéroport، صارت لي واحد العفسة ما كنتش نستنى فيها كاع. انا خارج هكا من l'aéroport ما باش كاع واش صاري، ما على باليش شنو حندير بحياتي كاع في هاد البلاد. تيقابلني واحد يعيط يا ستانلي يا ستانلي، خرج لي خويا يزيد قال لي رواح منا. شفت قلت له كيفاش فقت لي بلي راني، قال لي شفت story جيت نستناك في l'aéroport. بارا صارت تلاقيت به، دوكا ورا لي كيفاش ندير change، وراهو يدير لي في السياحة، او يوري لي كيفاش نكون سائح. راني نتعلم، رانا نتعلمو. يوري شريت puce، درت change، خلاص السياحة صاحبي. Sens interdit راك فاهم، plaque sens interdit. Bon اللي مازال ما فهمش راني في Chinatown، معناتها Chinatown هما les villages تاع شناوة في chaque بلاد، كل بلاد كبيرة زعما بلدان كبرى، فرنسا امريكان كاع البلدان الكبرى كاين village تاع شناوة يعيطولو Chinatown، فيه غير شناوة، فيه غير الثقافة تاع شناوة، غير الماكلة تاعهم، غير الفاكهة تاعهم. هذيك هي هابلة هنايا، ça fait plaisir. تشوفوا الغاشي كاع هذا اللي هو يجوز كاع كيما راهم هكا. حنوقف هنا في وسطهم، حنتصور هنايا، حنبلوكي لهم الطريق على جهة التصويره، سمحوا لي. اسمع واش بك؟ واش بك ولا غسيلي واش بك؟ يا عم مبروك عليكم بطولة افريقيا. يا مبروك عليكم انتوا يا حبيبي. يا انت برنس، انت برنس. حبيبي Why are you gay? Bon نقولكم حاجة، مازالني في كوالالمبور ماليزيا حتولي ديدوش مراد. دوكا برك واحد Algérien شاف story جا ليا، هاني وريحت خرج لي. هاوليك حسام، كيفاش حسام؟ Ça va خويا. قول لهم شحال عندك تهنا؟ عندي 5 سنين. 5 سنين تهنا، خدام وقرا. جيت نقرا وراني نخدم درك الحمد لله، وراني قريب نكمل ان شاء الله باذن الله. شريكي نقول لكم عفسه، les Algériens هم دايرين الخديع هنايا، هم كاع خدامين كاع قاريين، ما كاينش حراك، هذا ما كان. السلام عليكم خوتي، قبل ما نبدا نهضر كاع انا ماما تقولوا لي ميرسي كاع، تبوسوني هنا في الجبهه، parce que سهرت حتى 4 تاع الصباح باش نحط لكم les stories، parce que دوكا شحال الساعه؟ غير 20 هنايا، 5 غير 20، نتوما عندكم راهي 9، راكم زاهين. دوكا خوتي نقول لكم باللي voilà راني بايت عند حبيبي يزيد، هاوليك عرضني، قلت لكم. مرحبا بكم كاع. مرحبا، واش؟ يجي ماليزيا. اقسم اي اللي حاب يجي لماليزيا يجي، ها وجهه، ها وليك يزيد، نبعدهم لكم. اسمع، هنا تعمر تولي la chaîne انا شريكي. en tout cas يعطيه الصحة وكاع المغتربين اللي راهم نعطيهم الصحه. حبيت نحكي في واحد ال sujet ماشي sérieux mais شغل لازم نحكوا فيه. علاش انا خيرت ماليزيا ماشي بلاد واحدة اخرى؟ علاش جيت البلاد الاولى اللي بديت بها c'est ماليزيا؟ parce que كي نشوف ماليزيا يبقى عندي شوية امل. انا يروح لي الامل كي نشوف المكعبات ونشوف les faux profils وصحاب الرجله والعباد اللي يتبلاو برا، يروح لي الامل، يعاود يولي لي كي نشوف ماليزيا، parce que ماليزيا كانوا vrai في دمار، كانوا pire على الجزائر، بصح داروا القلب وشعبهم ما فشلش وعاودوا نحاو كاع العصابات تاعهم، بدلوا، داروا بلاد جديده، قوة اقتصادية وسياحيه وكيما تحب يجوك. كي نشوف ماليزيا نشوف الجزائر، انا مازال عندي امل malgré مكعبات بزاف، mais bon ربي قال لك تفاءلوا خيرا تجدوه. انا راني متفائل باذن الله الجزائر كاش نهار، ما بالك انا ما نحضرش، بالك نكون عندي 90 سنه، mais كاش نهار باذن الله بقدرة الله تعالى ان شاء الله نتطوروا، يا لو كان شوية برك، يعني نتطوروا غير قيس قيس ما نحو هذوك العباد اللي صوتوا في الشط برك. هذا اني حاب نطوروا غير قيس ما تروح للبحر ما تشوف حتى واحد يصوتي في الشط، ما تلقى حتى واحد يجذب في الانتباه، ما تلقى حتى واحد يجي يخلص عليك parking ب 30,000. نبداو غير بهاد les étapes صغار ومن بعد فيها خير باذن الله. en tout cas خوتي انا مازال ما نرقدش، تسمى capable دوك حنبدا ندير story، والله ما طاير لي النعاس tellement سهرت حتى 4، قاعد نستنى. سقسيت قالوا لي بلي كاين différence تاع 7 سوايع بين ماليزيا والجزائر، mais ما تخافوش، انا حاني نولي نسهر كل يوم حتى 4 باش نحط les stories. حب العمل وحب ال buzz والبابيش والشهرة. عادل، dédicace لعادل سويسي. السلام عليكم خوتي. دوك هذا وانا نشوف في story تاعي remarqua حاجه، vu que هو عايش هنايا وهذا اللي كان يسوق شوفير تاع طاكسي اللي دانا معلق حاط ثلاثة هاد البوبيات هادوما الثلاثه، ما بين شنو هادوما، بوبيات ولا انا ما remarquيتهمش حتى دوكا كان يشوف story قال لي عباك هذوك اليوم معلقوا تماك وشنو؟ انا قلت au pire كاش pièce غالية هكا ولا كاش تراث ورثو من عند جدو. قلت له شنو هذاك؟ قال لي هذاك يا عبدو. قلت له كيفاش يا عبدو؟ قال لي هذاك ربو، هذاك ال taxieur يعبد هذوك الثلاثة اللي كانوا محطوطين فوق ال capot، يعبد هذوك. امن ولا ريح شريكي. هذه العفسة اللي حيرتني في اسيا، هنايا في قارة اسيا العباد يعبدوا vraiment n'importe quoi، jeu de mots، العباد يعبدوا، ça fait plaisir. قريت littérature شريكي، mind blown. كاين عفسه مقبل غلطت باش نقول قال الرسول عليه الصلاة والسلام تفاءلوا خيرا تجدوه، قلت قال الله سبحانه وتعالى تفاءلوا خيرا تجدوه. normal غلط، ماشي normal، هي هاد العفايس normalement ما نغلطوش فيهم، mais bon حنا كاع نغلطوا وسمحوا لي و bye bye. والله bizarre، différence تاع الوقت 7 سوايع décalage، راني فايتكم ب7 سوايع. نتوما عندكم راهي 11 غير، انا عندي راهي 5:30، هاي قريب 6 تاع الصباح. و jamais شوف كنت في الجزائر jamais جا واحد حكى معايا في الليل مداري normal، وعمي يحلبني وحمي يعيط لي وما يحكي معايا. دوكا كي راهي هنا 6 تاع الصباح ومانيش قادر نرقد، خوا قاعد provoquer فيا الاخرى، ما بين شنو عندي قرن ما هضرتش معاها. قالت لي تشفى لي حكيت معاك في ال primaire، واحد قال لي تشفى تنفست قدامك في الحانوت، اللي jamais حكيت معاه في حياتي ويبعث لي. تسمى ما نرقدش انا اليوم، راهي 6 تاع الصباح يا ناس، كاين différence تاع.